السلام عليكم. إصابة الغضروف الهلالي أو قطع الغضروف الهلالي من أكتر الإصابات اللي بنشوفها في الرياضيين وحتى في الناس العادية، من أشهر الإصابات اللي بنشوفها في الركبة بعد الرباط الصليبي. يعني بنعمل كده إن شاء الله حلقة أو سلسلة عن الركبة بما فيها الرباط الصليبي الأمامي والخلفي. الغضروف الهلالي اللي موجود في كل ركبة، غضروفين هلاليين، واحد داخلي وواحد خارجي في الركبة اليمين، واحد داخلي وواحد خارجي في الركبة الشمال. ممكن يحصل لي قطع في أي غضروف من الأربعة. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن الأعراض والأسباب بتاعة الإصابة، وأعمل إيه لو حصل لي إصابة، والأهم أفضل 6 تمارين تقدر تعملهم بإذن الله في البيت علشان يقللوا لك من الألم بشكل كبير جدا. معاك دكتور أحمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. طيب بالنسبه للاعراض، بتحس بطرقعه في رجليك وتورم والم في الركبه، خاصه لما تيجي تلف رجليك، بالاضافه انك بتحس ان رجليك بتخونك لما بتيجي تتحرك، بتبدا تمشي بتحس ان رجليك بتخونك ويا دوب بتلحق نفسك لو مشيت، بالاضافه انك مش قادر تفرد رجليك للاخر. طيب بالنسبه للاسباب، عادة الأسباب أو السبب الرئيسي هو إن الرجل بتلف أو إن الجسم بيلف والركبة أو الرجل ثابتة على الأرض. بيحصل ده عادة في ملاعب الكورة مثلا، لو بتلعب وفجأة وأنت بتجري في اتجاه عملت تيرن أو عملت روتيشن أو لفيت بجسمك مرة واحدة في اتجاه عكسي ورجليك ثابتة على الأرض، فالجسم بيلف والرجل أو الركبة ثابتة على الأرض، فده وارد جدا إنه يعمل لي الإصابة أو يعمل لي قطع في الغضروف الهلالي. ده بالنسبة للشباب سواء بتلعب كورة أو بتتحرك. بالنسبة لكبار السن، مع تقدم العمر ممكن يحصل لي التهاب في المفصل نفسه، وبالتبعيه يبدا يحصل لي قطع في الغضروف الهلالي، ممكن باصابه وممكن بدون اصابه. ده بالنسبه لكبار السن. طيب ايه عوامل الخطر او ريسك فاكتور؟ هي لوحدها مش اسباب، ولكن وجودها بيزيد او بيزود لي من احتماليه الاصابه بقطع في الغضروف الهلالي. فمثلا الناس اللي بتلعب العاب فيها التحامات قويه، عندك مثلا لعبه كره القدم، السله، وارد جدا يحصل لي اصابات. كنا عملنا حلقه عن الغضروف الهلالي بس بالنسبه للرياضيين لما اتكلمنا عن كابتن حمدي فتحي لاعب النادي الاهلي اللي رجع من الاصابه الحمد لله وخد افريقيا مع الاهلي من الزمالك. طبعا بنهزر، الحمد لله ربنا تم شفاعه على خير يعني، ورجع ولعب افريقيا وخد افريقيا مع الاهلي ضد الزمالك. ما علينا في النقطه دي، نحاول ننساها، ما تجيبش سيرتها تاني خالص، امحيها من ذاكرتك كده نهائيا. بالاضافه للسمنه او لزياده الوزن، لان السمنه او زياده الوزن بتزود اللود على الركبه اصلا، وبالتبعيه ممكن تزود الضغط على الغضروف الهلالي. فالسمنه مش سبب ولكنها ريسك فاكتور، يعني تزود لي من الاصابه او من الاحتماليه بالاصابه. طيب بالنسبه للمضاعفات، المضاعفات هي ان انا لو ما عالجتش الموضوع وسبت رجلي زي ما هي كده، بتبدا تحس ان رجليك انستابيليتي او عدم ثبات فيها، فتبدا رجلك تخونك باستمرار. مع كل حركه بتمشي في ارض مش متساويه مثلا او غير مستويه او حاجه، رجليك بتخونك وانت ماشي. دي مشكله اولانيه. المشكله الثانيه وهي خشونه في الركبه، التهاب في المفاصل مبكر، تبقى عندك 30 35 سنه 40 بالكتير قوي ويبدا يجي لك خشونه في المفاصل. الخشونه دي مبكره جدا، احيانا بتكون ناتجه من غضروف هلالي ما تعالجش كويس. طيب بالنسبه للعلاج، مبدئيا انت بتلعب كوره قاعد في اي مكان واتخبطت، حصلت لك الاصابه، سواء بقى انت عارف يا غضروف هلالي مش غضروف هلالي، بنتبع الرايس تكنيك اللي اتكلمنا عنه كتير قبل كده. الرايس RICE. جميل. الار ريست انك بتريح رجليك، الاي ايس التلج انك بتحط تلج على رجليك. طبعا عارفين بنحطه لمده 20 دقيقه، مش بنحطه 20 دقيقه متواصل عشان ما يجيبليش حرق تلج. انت بتحطه 4 دقائق بشكل مساج وتريح دقيقه، 4 دقائق بشكل مساج وتريح دقيقه، 4 دقائق بشكل مساج وتريح دقيقه، والمره الاخيره عشان مش قادر اقول 4 دقائق تاني، فبالتالي تبقى المجموع 20 دقيقه. ده بالنسبه للتلج. السي او كومبريشن انك بتلف رباط ضغط على رجليك علشان يمنع التورم. الاي الاليفيشن انك بترفع رجليك على حاجه عاليه علشان تمنع التورم في الرجل. طيب جميل، عملت الرايس تكنيك، ابدا بقى شوف التمارين اللي انا اعملها. هنتكلم عن 6 تمارين، تمرينين استطاله او ستريتش اكسرسايز و4 تمارين تقويه. بالنسبه للتمرين الاول وكنا قلناه كتير قبل كده، هو القاف ستريتش، عباره عن انك بتقعد عادي وبتحط رجليك على حاجه عاليه زي الكوره اللي احنا بنستخدمها من اول ما بدانا القناه هنا. تحط كوره ترفع رجليك على حاجه عاليه، وبحزام بتبدا تشد مشط رجلك عليك. لازم تاخد بالك انك مش بتعمل الحركه اكتف، مش بتعمل انت الحركه بنفسك، مش بتشد انت مشط رجلك عليك، لا انت بتسيب رجليك عادي وبالحزام حوالين رجليك بتبدا تشد عليك. بتثبت في الموضوع ده 30 ثانيه، ولازم تاخد بالك انك مش بتحس بألم، ما بتحسش بألم،
انت بتحس بشد في المنطقه او في العضله السمانه مثلا او كف مصر، في عضله السمانه انت بتحس بشد فيه. طيب ما دام تمرين استطاله يبقى لازم ما يقلش عن 30 ثانيه، بتعمل المره 30 ثانيه 3 مرات، 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح. كده تعتبر مره. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 4 مرات يوميا. ده بالنسبه للتمرين الاولاني. بالنسبه للتمرين الثاني هو الهامسترنج ستريتش، هو عباره انك بتعمل استطاله للعضلات الخلفيه، مش عضلات المؤخره، لا العضلات الخلفيه او الهامسترنج ماسل اللي انت شايفها قدامك دي. وبالتالي بتنام على ظهرك وبتبدا تشد او تعمل حزام حوالين رجليك وتشد رجلك عليك وبتنام على ظهرك. طيب لو انت وانت بتعمل التمرين لقيت ركبتك بدات تتني، بدا يحصل فيها سيمي فليكشن او تانيه بسيطه كده، انت بتستبعد او بتبعد عن العضله اللي احنا عاوزينها. فبالتالي لو حسيت ان رجلك بتتني، لا انزل شويه لتحت، مش لازم تطلع للاخر خالص لو مش قادر، فلا انزل شويه لتحت بحيث رجليك تبقى كلها متساويه. بتعمل الموضوع ده 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، من 3 ل 5 مرات، 3 مرات في اليوم. دي بالنسبه لتمارين الاستطاله. التمرينين الاولانيين. بالنسبه لتمارين التقويه هم 4 تمارين. التمرين الاول وهو تقويه العضلات الاماميه، عباره عن انك بتحط نفس الكوره اللي احنا قلناها ولكنها تحت ركبتك، وبتبدا تشد مشط رجلك عليك وتضغط بركبتك على الكوره. ولازم اخد بالي للمره دي ان رجليك او كعب رجليك ما بيعلاش من على الارض، انت كعب رجليك على الارض زي ما هو، بتشد مشط رجلك عليك وتضغط وتعد لحد 10. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات وفي اليوم 5 6 مرات. ولازم تاخد بالك هنا من نقطه مهمه، انك بتشد مشط رجلك عليك، ما بتسيبش مشط رجلك كده وخلاص ولا ان رجليك تترفع من على الارض. ده بالنسبه للتمرين الاول. التمرين الثاني هو منه بتشيل الكوره وبتبدا تزحلق رجليك على السرير او على البلينس او على الحاجه اللي انت قاعد عليها، بتزحلق رجليك عليك لحد ما تبدا تحس ان ده اخر قفله رجليك. ما بتضغطش على نفسك، ما بتعملش الموضوع لحد ما تحس بالم، انت بتعمل بس وتشد رجليك عليك. بدات احس بشد هنا، خلاص بقف لحد هنا وارجع تاني وازحلق رجلي مره كمان. بتعمل الموضوع ده 10 مرات، لقيته سهل كملوا ال 20 وال 25 مره. ده بالنسبه للتمرين الثاني. التمرين الثالث هو انك بتنام على بطنك زي ما انت شايف كده بالظبط وبتبدا ترفع رجليك لفوق. بتعمل الموضوع ده 10 12 عده من 3 ل 5 مرات يوميا. ولازم تاخد بالك انك مش بتشوط لبره ولا بترفع رجليك ولا الحوض يلف معاك. ركز انك مش بتطلع بجسمك او الحوض يلف عشان تطلع، لا انت رجلك بس هي اللي بتطلع. بتعمل الموضوع ده 12 عده من 3 ل 5 مرات. بالنسبه للتمرين الرابع هو الكلام شيل اكسرسايز، وانك بتنام على جنبك بالشكل اللي انت شايفه ده وبتبدا تفتح رجليك زي الكتاب وتقفلها تاني، تفتح رجليك زي الكتاب وتقفلها تاني. وباكد ان رجليك مش بتفتح للاخر، الحوض ما بيلفش معاك لبره، انت بتخلي رجليك لقدام وتطلع في الرينج بتاعها بس، ما تشغلش الحوض معاك. ولنفترض ان انا ايديا بنفس الشكل ده فانا بطلع لكده اخرها. طب لو انا عاوز اطلع اعلى من كده، بدات الحوض او الجزئيه دي تشتغل معايا، فانا شغلت جزء انا مش عاوزه. طيب انا مش عارف امسك نفسي، يبقى خلي ظهرك يلزق في الحيطه علشان تمنع ان الحوض يلف. لو انت مش قادر تعمل الموضوع صح يبقى خلي ظهرك يلزق في الحيطه عشان تضمن ان رجليك او ان الحوض ما يلفش معاك. بتعمل الموضوع ده 12 عده من 3 ل 5 مرات يوميا. طيب بالنسبه للجراحه، في حاله ان العلاج الطبيعي ما جابش معاك نتيجه بتبدا تلجا للجراحه، والجراحه هنا ليها شقين. الشق الاول وهو ان بيحصل اصلاح للمنسكس او للغضروف الهلالي، منسكس ريبير، ان هو بيبدا يخيط الجزء اللي اتقطع، ده جزء. طب لو فشل الاصلاح بتعمل حاجه اسمها منسكتومي، وانك بتقطع الجزء اللي اتقطع وتوصل الجزء اللي زي ما هو لوحده. كل واحده ليها ظروفها، كنا اتكلمنا عنها في الحلقه اللي اتكلمنا عنها عن كابتن حمدي فتحي، تقدر ترجع تشوفها وتعرف تفاصيل العمليه بشكل اكبر شويه، وتعرف امتى تلجا للعمليه بشكل اكبر شويه. هسيبها لك كده في الاي او في الديسكريبشن تحت. وخد بالك انك بعد ما تخلص لازم تعمل اعاده تاهيل، ما تسيبش نفسك وخلاص. اعاده تاهيل في مركز علاج طبيعي هو اللي هيأهلك للنقطه دي. ما ينفعش تشتغل لوحدك في جيم، لان الجيم ممكن يشتغل باوزان اعلى شويه بطريقه غلط تسبب لك مشاكل. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي وبس كده. سلام عليكم.